بالبدايه نريد نرجع الحياه لهذه المنطقه اللي هي بالبدايه الصبغ اول يوم قمنا به. ثاني يوم اكو فرق عندنا مختصه من ضمن الجروب اللي هو جروب بغداد بخير. احنا مجموعه من الشباب نمثل كل العراق كعراق مصغر، بينا من كل الطوائف، من كل الاديان، من كل المعتقدات. الاعمال هنا حاليا المقامه عمليات التنظيف بعد الانفجار او رفع الانقاض والاشلاء. نعم، قد نكون نحن مظلومون في بعض الاحيان، لكننا نمتلك ما نمتلك من العزيمه والاصرار لاكمال الحياه ان شاء الله، والحمله باسم بغداد بخير. اجونا حتى من المحافظات شباب تطوعي، لاول مره هيك مبادره طيبه وجيده تتعاون. باقي العمل من استخراج الاشلاء نعيد مبنى الوضع الطبيعي.